احنا كلنا جوانا صراع دائم بين منطق موسى عليه السلام اللي عايز يفهم كل حاجة بالعقل ويحسبها بالورقة والقلم، وبين حكمة سيدنا الخضر اللي بتقول لنا ان في خير عظيم مستخبي ورا المصيبة اللي حصلت دلوقتي. لو انت دلوقتي في عز وجعك مش فاهم ليه سفينتك اتخرقت، ليه خسرت شغلك، ليه علاقة غالية انتهت، ليه الحلم اللي تعبت فيه انكسر، فالحلقة دي معمولة عشان تعرف الفرق بين اللي شايفاه عيونك المجهدة وبين اللي ربنا مرتبهولك بحكمته الواسعة. سيدنا موسى عليه السلام النبي القوي المتعلم لما شاف الخضر بيخرق سفينة ناس مساكين أكرموهم، عقله ما قدرش يسكت، سأل السؤال اللي كلنا بنسأله لما نتوجع: أخرقتها لتغرق أهلها؟ لقد جئت شيئا إمرا. احنا كمان بنعمل كده لما بنمر بأزمة، نبص للسماء ونقول: ليه يا رب؟ أنا عملت إيه؟ دي المصيبة دي هتغرقني. احنا بنحاكم القدر بمنطقنا البشري المحدود اللي مش شايف غير اللحظة الحالية وبس. لكن تعالى شوف الخلفية النفسية اللي كشفها سيدنا الخضر في الآخر. السفينة دي لو فضلت سليمة كان في ملك ظالم هياخدها كلها غصب، فكان لازم يحصل فيها عيب ظاهري عشان تنجو من هلاك كلي. هنا بقى الشفرة، أحيانا ربنا سبحانه وتعالى بياخد منك الجزء عشان يحمي لك الكل، بيسد قدامك باب صغير عشان ما يفتحش عليك باب دمار انت مش قده. خرق السفينة ما كانش عقاب، ده كان عملية إنقاذ مستترة. عشان تعيش بسلام نفسي محتاج تروض موسى اللي جواك وتفهمه إن مش كل نقص هو خسارة. الخسارة الحقيقية هي إنك تفقد ثقتك في تدبير ربنا. النجاح الحقيقي هو إنك تشوف لطف ربنا وهو بيخرق سفينتك عشان يحميك من وجع أكبر. لو سفينتك اتخرقت النهاردة اهدى تماما. الخضر اللي جواك لازم يقول لموسى اللي جواك: إنك لن تستطيع معي صبرا، لأنك شايف الخرق ده ومش شايف الملك اللي كان هياخد السفينة كلها. بس السؤال الأهم: إذا كان خرق السفينة طلع وراه خير، فإيه التفسير النفسي لقتل الغلام؟ أصعب وجع ممكن إنسان يتخيله، ده اللي هنفك شفرته النفسية في الحلقة اللي جاية، لأن حكمة ربنا أحيانا بتبان لينا كبشر إنها قاسية، لكن باطنها هو قمة الرحمة.